كنطلب غادي ندير لك واحد الملتمس استعطافي يا ولدي، انك انت ولا بقيتي حي وخرجتي من الحبس، رجاء مني اليك، كل يوم جمعه تزور قبري، ولا ما استطعتيش يعني ترحم عليا. هذا هو الكلام اللي قلت له هذه المرة لولدها في السجن. في الحقيقة أثر فيا أنا، لأن علاش؟ أنا كنعيش مصيبة ابني في السجن، مصيبة ابني البريء في السجن، ومصيبة خالتي زليخة هنايا في الدار اللي كنخليها بوحدها، كنخرج كنرجع كنلقاها كتبكي وكتشوف الصورة ديال ولدها.